بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهارده ان شاء الله بناء على طلباتكم، وخصوصا دودي هي طلبت مني تلبيسة القلم. فالنهارده ان شاء الله هشرح معاكم طريقة عمل تلبيسة للقلم باشكال مختلفة. الادوات اللي هنستخدمها النهارده هنستخدم الفايبر لحشو طبعا التلبيسة بتاعتنا، وهنستخدم اي نوع من الخيوط المتواجدة عندنا يا دودي، سواء قطن او نول او صوف. اي خيوط متواجدة عندنا هي عامة تستخدميها من بقايا الخيوط، مش محتاجة ان انت تجيبي لها خيط مخصوص. وهستخدم ابرة رقم 2 ملم والمقص بتاعنا طبعا. اول حاجة نبدأ نعملها بسم الله الرحمن الرحيم. انا اخترت لكم الشكل المستدير اللي هو بيكون كورة كده. انا شغلت واحدة، وهنشغل طبعا مع بعض واحدة وهوريكم ازاي نشكلها باكتر من شكل. ولو طبعا حابين ان احنا نعمل اشكال كتير تانية مختلفة، احنا ممكن نعمل وردة، وممكن نعمل شكل بيت، ممكن نعمل اشكال كتيرة، بس انا حبيت اعمل لكم النهاردة شكل سهل وممكن نطلع منه اشكال كتير جدا. اول حاجة نبدأ نعملها بسم الله الرحمن الرحيم. هنعمل دايرة سحرية. بسم الله. الف الخيط على صباعي بالشكل دوت، واعمل حرف الاكس، والف صباعي الناحية التانية، بدخل بالابرة بتاعتي من تحت اول لفة، وبسحب تاني لفة وبخرج بيها بالشكل ده، بخليها معايا على الابرة، بخرج الخيط من صباعي بالشكل دوت. معايا دلوقتي طرفين الخيط اللي متصل بالبكرة واللي مش متصل بالبكرة. طبعا القصير دوت هو اللي بنتحكم فيه ان احنا بنقفل الدايرة السحرية بتاعتنا. هنرفع الخيط بتاعنا بالشكل دوت اللي هو متصل بالبكرة، وهقفل بسلسلة بحيث ان الدايرة السحرية بتاعتي تكون اتقفلت ومتفكش معايا تاني. داخل الدايرة السحرية بتاعتي دي هشغل 6 غرز حشو، مش هرتفع تاني لان السلسلة اللي انا ارتفعتها هي ارتفاع غرزة الحشو. بسم الله. هنشتغل ادي 1 غرزة حشو، 2 3 4 5 6. همسك طرف الخيط القصير وهشده كويس جدا بالشكل دوت، بحيث ان انا اقفل مركز او سنتر الدايرة زي ما انتوا شفتوا قفلناها خالص. فاول غرزة اشتغلناها هدخل في حرف الفي، وهقفل بغرزة منزلقة او الغرزة النائمة بالشكل ده. عايزة طبعا الراوند او السطر اللي جاي اتزايد، لان انا محتاجة ازود في الدايرة بتاعتي. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وهبدأ اشتغل تزايد فوق كل الغرز الموجودة عندي. يعني بدل ما انا عندي 6 غرز حشو، هي المفروض ان انا بشتغل فوق كل واحدة فيهم 2 غرزة حشو، يعني يكون معايا 12 غرزة حشو. اول واحدة ادي 1، وفي نفس الفراغ تاني نشتغل 2، واللي بعدها 1 2، ودي تالت واحدة 1 2، ورقم 4 1 2، ورقم 5 1 2. بس طبعا لو هنستخدم الخيط القطن ده يا جماعة اهو، ده بيكون السمك بتاعه اقل شوية من خيط النول الفرنساوي، فبستخدم معاه ابرة رقم 1.5 ملم. ودي رقم 6 واخر غرزة موجودة عندي. واحد 2. الشكل ده بقى معايا 12 غرزة حشو. فاول غرزة احنا شغلناها هدخل في حرف الفي وهعمل غرزة منزلقة. لو انا هكتفي بان الدايرة بتاعتي تكون ده حجمها هقف على كده، لكن انا طبعا محتاج ان انا ازود الدايرة بتاعتي تاني. هرتفع سلسلة، واحنا بالطريقة دي بنعمل طريقة التزايد في الدايرة. احنا اول سطر في الدايرة بيكون التزايد في كل الغرز، تاني سطر في الدايرة بيكون التزايد بتاعي في الغرزة رقم 2، تالت سطر بيكون في الغرزة رقم 3، رابع سطر في الغرزة رقم 4، وهكذا. كل ما بنرتفع سطر بنزود في التزايد بتاعنا. يعني زي ما اتفقنا احنا اول سطر كان تزايد في كل الغرز، تاني سطر هيكون التزايد في غرزة رقم 2، والتالت في رقم 3، وهكذا. دلوقتي احنا هنعمل تزايد في الغرزة رقم 2، ومعلومة مهمة جدا، العدد اللي انا ببدأ بيه الدايرة السحرية بتاعتي هو نفس العدد اللي احنا بنزوده في كل راوند. يعني احنا لو ناخد بالنا دلوقتي احنا دلوقتي بدأنا ب6 غرز حشو،
لما جيت زودت في الست غرز كلهم وتزايدت في كل الغرز، المفروض ان انا بقوا 12 غرزة، يعني العدد اللي زاد معانا هو 6، يعني نفس العدد اللي بدأت بيه هو العدد اللي هزوده في كل راوند. السطر اللي جاي هنعمل التزايد في الغرزة رقم 2، هيكون العدد معايا 18 غرزة حشو، ولو حسبنا من 12 ل 18 هنلاقيهم هم الست غرز حشو. فبالتالي احنا بنقدر نحدد الراوند اللي احنا واقفين فيه بيكون عندنا فيه كام غرزة، ما بيكونش فيه لخبطة بالسبب دوت. هنرتفع سلسلة ارتفعناها، وبعد كده هنشغل اول واحدة بدون تزايد، والتانية هي اللي هشغل فيها تزايد، يعني هشتغل فيها مرتين. ادي 1 2 في نفس الغرزة، واللي بعدها هشغل فيها مرة، واللي بعدها هشغل فيها مرتين. يعني السطر ده كله هشتغل غرزة بدون تزايد فيها مرة واحدة بس، وغرزة هشتغل فوقيها مرتين بالشكل ده. 1، واللي بعدها طبعا ندخل في حرف الفي كله. 1 2. وطبعا مهم عندنا برضك ان احنا دايما في نهاية السطر في واحدة واللي بعدها 2، اخر غرزة عندنا في نهاية السطر لازم تنتهي بتزايد، يعني يكون فيها عدد زوجي من الغرز، ده لو بنعمل تزايد. ولو بنعمل تناقص يبقى اخر 2 يكون هما اللي فيهم التناقص. غرزة واللي بعدها غرزتين، ودي اخر غرزة موجودة معايا. وزي ما اتفقنا مع بعض يثبت لنا ان العدد بتاعنا مظبوط لو احنا مش عايزين نعد. لو حابين طبعا تعدوا وانتوا بتشتغلوا مفيش مشكلة، لو ما عدتوش وانتوا بتشتغلوا طبعا اللي يثبت لنا ان الرقم بتاعنا مظبوط ان دايما اخر غرزة عندنا لازم تنتهي بعدد زوجي. لو في التزايد، لو في التناقص يبقى الاتنين الاخرانيين هيكونوا مع بعض، يعني لازم يكون فيها تناقص برضه. هنقفل ومنزلقة في اول غرزة اشتغلناها بالشكل دوت. بردك لو انا عايزة الدايرة بتاعتي تكون ده حجمها هقف لغاية كده، لكن انا حابة بردك نزود شوية، بس طبعا ده يرجع لكم. لو حابين حجم الدايرة صغير هتعملوها بعدد الاسطر اللي انتوا حابينها، لو حابين اكبر بنزود. هرتفع سلسلة وهنعمل تزايد في السطر دوت. اللي فات كان في رقم 2 غرزة رقم 2، يبقى السطر دوت هيكون في الغرزة رقم 3. 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، وطبعا ارتفعنا بسلسلة في بداية السطر. رقم 3 هي اللي هنعمل فيها تزايد، يعني هشتغل فيها مرتين. 1 2. تاني نكرر 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، رقم 3 هنشتغل فيها تزايد، يعني هشتغل فوقيها غرزتين حشو. وبكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة. اول غرزتين بدون تزايد، ادي 1 2، ورقم 3 بشغل فيها مرتين. 1 2، واللي بعدها هنشغل فوقيها مرتين. 1 2 في نفس الغرزة. 1 2 و3 هنشغل فوقيها مرتين. 1 2 و3 هنشغل فيها مرتين، ودي اخر غرزة موجودة عندي في الراوند. زي ما اتفقنا ان دايما لازم نختم بغرزة مزدوجة. انا هكتفي بالاتساع ده من الدايرة. المفروض ان انا كنت طبعا من السطر اللي فات خلاص بوقف، بس انا حابة اعملها قدامكم اكبر شوية بحيث ان يكون واضحة وبارزة قدامنا بشكل طبيعي علشان نوضح الشكل اكتر. المرحلة اللي جاية انا مش هشتغل خلاص تزايد، انا وقفت التزايد بتاعي لغاية كده، فخلاص مش هشتغل تزايد تاني. هبدأ اشتغل، انا ارتفعت بسلسلة، هشتغل فوق كل غرزة حشو بدون تزايد، يعني كل غرزة فوقيها غرزة بدون اي تزايد بالشكل دوت. فوق كل حرف في بدخل في حرف الفي وبشغل غرزة الحشو بتاعتي بشكل طبيعي بدون اي تزايد. طبعا هكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة، ولما بوصل لاخر السطر بقفل بمنزلقة في اول غرزة اشتغلتها وبرتفع سلسلة، وبكمل على النظام دوت بدون تزايد لغاية ما بعد معايا 5 سطور. هكمل 5 سطور بدون تزايد وهرجع لكم. بكده خلاص اكون خلصت ال5 اسطر بتوعي بدون تزايد زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. نقفل بمنزلقة في اول غرزة طبعا احنا عملناها او شغلناها. في المرحلة اللي جاية هبدأ اعمل تناقص.
يعني هبدأ اقلل من عدد الغرز بحيث ان احنا نقفل الدايرة بتاعتنا تاني بالشكل دوت. اخر سطر كان عندنا، احنا دلوقتي معانا 24 غرزة حشو. اخر سطر كان التزايد بتاعي في الغرزة رقم 3. يعني ايه التناقص بتاعي؟ هيبقى في الغرزة رقم 3، يبدأ من الغرزة رقم 3. يعني باخد 3 و4 مع بعض بشغلهم في غرزة واحدة. يعني بشغل اول واحدة بدون تناقص، ادي 1، وتاني واحدة بدون تناقص، 2 و3 بنشغلهم مع بعض. باخد الضلع الامامي من اول غرزة والضلع الامامي من تاني غرزة، بلف الخيط وبخرج من الحلقتين. اتبقى معايا حلقتين، الحلقة الاساسية اللي على الابرة والحلقة اللي احنا سحبنا بيها دلوقتي. هلف الخيط واخرج من الحلقتين المتبقيين. تاني نكرر الراوند ده بتاعي هيكون غرزتين بدون تناقص، يعني بشغل فوق كل واحدة فيهم واحدة، ادي 1 ودي التانية بدون تناقص، والاتنين اللي بعديهم 3 و4 هيكون فيهم تناقص. يعني باخد الضلع الامامي من اول واحدة من رقم 3 والضلع الامامي من رقم 4. دلوقتي معايا الحلقة الاساسية والحلقتين اللي احنا اخدناهم، بلف الخيط وبخرج من 2 والف الخيط وبخرج من 2، وهكذا بقية الراوند بتاعي بكمله بنفس الطريقة دي. غرزتين بدون تناقص وغرزتين باخدهم مع بعض بتناقص. وبنرجع تاني يكون معانا 18 غرزة حشو. برضك بيأكد لنا الشغل بتاعنا عدده مظبوط ولا لا، ان اخر غرزة عندنا في الراوند هتكون غرزة فيها تناقص. كده ادي 1 2 3، 1 2، ودول اخر 2 اهم زي ما اتفقنا. علشان يكون شغلنا مظبوط بنشغلهم فيهم تناقص، يعني ختمنا السطر بتاعنا بتناقص. بنقفل بمنزلقة في اول غرزة احنا اشتغلناها. لسه عايزة اعمل تناقص تاني، اضيق الدايرة بتاعتي تاني، هرتفع سلسلة وهعمل تناقص. التناقص في السطر الجاي هيكون في الغرزة رقم 2. يعني بشغل اول غرزة بدون تناقص بالشكل ده، واتنين وتلاتة هيكونوا مع بعض. يعني التناقص بتاعي هيكون في الغرزة رقم 2 ورقم 3. تاني نكرر الغرزة الاولى بدون تناقص، والاتنين اللي بعدهم بعمل فيهم تناقص. يعني رقم 2 ورقم 3 باخد الضلع الامامي منهم وبخرج من حلقتين وبخرج من حلقتين زي ما اتفقنا كده بالشكل دوت. هنرجع يكون معانا 12 غرزة حشو. كده 1 1 2، ونفضل نكرر 1 1 2، غرزة بدون تناقص، والغرزتين الاخرانيين اهم بنعمل فيهم تناقص، وبنقفل بمنزلقة في اول غرزة احنا ارتفعناها بالشكل ده. هبدأ احشي الكورة بتاعتي بالفايبر، بالقطن طبعا متوفر عندك. انتوا عارفين ان انا ما بحبش اعقد الامور. والله واحيانا بقايا الخيوط لما بتكون خلاص عندنا مش هنستخدمها في حاجة، ممكن نستخدمها في الحشو. شوف طبعا هي محتاجة حشو قد ايه لغاية ما يكون شكلها معانا مظبوط وحلو. بالتالي هي كده مظبوطة قوي حلوة كده. هنشوف بقى القلم بتاعنا مقاسه ايه.
دلوقتي احنا لو عايزين نستخدم للمقاس القلم دوت، فالمفروض ان انا هعمل تناقص، يعني ممكن اعمل تناقص في غرزتين، هما دول 12. ممكن اعمل تناقص في غرزتين، يعني اول واحدة واللي هي رقم 5 و6، وبعد كده اكمل لغاية ما يبقى معايا 10 غرز حشو. لو القلم بتاعي سميك او تخين او عريض، فخلاص انا هستكفى لغاية التناقص دوت وهكمل بنفس العدد اللي احنا واقفين عنده. لكن انا حابة ان احنا نصغرها لغاية القلم بتاعنا عشان نبقى شايفين المقاس بتاعنا نحدده ازاي. انا دلوقتي معايا 12 غرزة حشو، هرتفع سلسلة، هعمل تناقص في اول غرزتين، ادي 1 بدخل في الضلع الامامي فيها، ورقم 2 كمان بدخل في الضلع الامامي فيها، وبعد كده بسحب من حلقتين وبرجع اسحب من حلقتين. بعد كده هكمل 2 3 4 5، وزي ما اتفقنا 6 و7 هنعمل فيهم تناقص، يبقى كده معايا 6 7 8 9 10. الشكل دوت اهو، وصلنا ل10 غرز. نقفل طبعا بمنزلقة في اول غرزة احنا ارتفعناها في حرف الفي، ونبدأ نشتغل بشكل مستمر، برتفع سلسلة واشتغل 10 غرز حشو، ارتفع سلسلة واشتغل 10 غرز حشو. طبعا في نهاية كل سطر بقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعتها اهو، زي ما احنا شايفين مقاس القلم بتاعنا كده. المقاس هيكون مظبوط بالظبط اهو، ما فيهوش اي تزايد. زي ما اتفقت معاكم، لو انتوا القلم بتاعكم هيقف لغايه 12 غرزه نخليها 12 غرزه. لو حابين نضيق بنضيق زي ما شفنا دلوقتي، وعامه مش بنضيق يعني في ارقام معينه، لا انا بضيق في الارقام اللي انا شايفاها ممكن تكون مناسبه معي. يعني انا حبيت ان انا اشيل غرزتين من السطر كله، ممكن اشيلهم من الاول ممكن اشيلهم من الاخر، بس انا حبيت ان هم يكونوا بالتساوي، فشلت واحده من الاول وواحده من النص بحيث يكونوا متساويين. طبعا انا بفضل اشتغل، لو حابه تشتغلي لغايه نص القلم او تلت القلم او نصه، او تكملي لغايه القلم كله، انت بتشتغلي بشكل مستمر. وممكن على فكره ما تقفليش بغرزه منزلقه وتبداي تشتغلي بشكل حلزوني، بس طبعا تحددي وتحطي طبعا ماركر او تحطي اي خيط مختلف في بدايه كل سطر عشان تشتغلي. بس انا بفضل طبعا عشان ما تتلخبطيش ان انت تقفلي دايما في نهايه كل سطر بمنزلقه، وبعد كده تكملي السطر بتاعك. احنا طبعا انا مش هكمل دلوقتي الارتفاع ده، انا هعمل معاكم سطر واحد بس كمان ونشوف بعد كده هنعمل ايه. هنكمل سطر بدون تزايد، خلاص اتفقنا هنشتغل كل الاسطر لغايه ما نوصل للطول التلبيسه اللي احنا محتاجينها. بنشتغل على 10 غرز بتوعنا بشكل طبيعي، خلاص مفيش ولا تزايد ولا تناقص. بالشكل ده. ولو حابه طبعا نرتفع تاني برتفع سلسله وبكمل الارتفاع بتاعي. دلوقتي اهو احنا دلوقتي الدايره بتاعتنا او الوش بتاعنا، واحنا اتفقنا طبعا الارتفاع دوت التلبيسه نفسها خلاص هنكملها، عرفنا ازاي. في المرحله اللي جايه دي انا بس هقص الخيط. لو هنعمل نفكر نعمل دلوقتي ايه، نعمل دي مثلا شكل الضفدع. نجيب الخيط ونعمل لها حاجه كده زي الودان، بس هي المفروض ان هي هتكون عين الضفدع. هاجي دلوقتي اهي الكرة بتاعتي، هاجي من المكان اللي هعمل فيه الودان او العينين، بدخل من تحت الغرزة بالشكل ده، بمسك الحلقة بتاعتي وبقفلها عقدة، وبخرج من تحت كده، هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وبعد كده من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هعمل غرزة حشو، وهلف الخيط على الابرة وهخش في الغرزة اللي بعدها من تحتها كده اهو، بدخل من تحت بالشكل ده وهعمل غرزة نص عمود، والف الخيط وادخل واعمل غرزة عمود بلفة في نفس المكان اللي انا واقفة فيه،
تاني هكرر، هعمل عمود بلفة كمان في نفس المكان، والف الخيط واخرج. هروح للغرزة اللي بعدها، هدخل من تحتها، هعمل غرزة نص عمود، وفي نفس الغرزة هعمل غرزة حشو كمان بالشكل ده، وبقص الخيط بتاعي وبشده بالشكل دوت. من داخل الشغل طبعا هدخل وهسحب كل الخيوط الزيادة، الخيط اللي بدأت بيه والخيط اللي قفلت بيه. بخفي كل الخيوط بتاعت الزيادة من الداخل. بالشكل دوت. وفي الناحية التانية بردك هعمل نفس الشيء، هدخل من المكان اللي انا هبدأ منه اهو من تحت الغرزة، وبدخل في الحلقة اللي انا عاملاها وبقفل عقدة، بسحب الخيط، ارتفع سلسلة، بدخل في نفس المكان اعمل غرزة حشو من تحت الغرزة، الف الخيط على الابرة واروح للغرزة اللي بعدها وهعمل غرزة نص عمود، وفي نفس المكان اللي انا واقفة فيه هنعمل غرزة عمود بلفة وغرزة عمود بلفة تاني، هروح للغرزة اللي بعدها هقفل غرزة نص عمود وغرزة حشو بالشكل ده. اقص الخيط بتاعي ونقفل، وهدخل طبعا من تحت الشغل وهسحب الخيط اللي موجود معايا زيادة، وبإبرة التنظيف بتاعتي بردك بدخل اي خيوط موجودة معايا ظاهرة عندي بره. طيب بالشكل دوت احنا عملنا، يا اما هتكون بشكل كأنها عين، انا بجيب طبعا اي خرزات موجودة عندي بالشكل ده وبخيطها بالشكل دوت زي ما احنا شايفين، بتبقى كأنها عين الضفدع. وطبعا انا عشان بس ايه تبقى اوضح، وهنعمل كمان بق الضفدع بتاعنا. هلضم بس الابرة وهرجع لكم بالشكل دوت. بعد ما لضمنا الخيط بتاعنا بنبدأ نعمل بق الضفدع بتاعنا باللون طبعا اللي تفضلوه، بس هو اللون الاحمر عامه في الشفايف بيكون مظبوط. وهنمشي بالشكل دوت ونرجع تاني. لحد ما نوصل لتشكيل بق الضفدع بتاعنا. وطبعا من نفس المكان ده المفروض خلاص اهي عملنا بقها. هقص الخيط بتاعي وزي ما اتفقنا بالخرز او بالترتر او باي زرار عندنا صغير، اسفه طبعا، هنركب عيون الضفدع. احنا بالشكل دوت عملنا اول تلبيسه معانا اهي، مفروض ان هي شكل الضفدع. التلبيسه التانية ممكن نعمل منها بطوطه اللي هي خاصه بقناه ديزني، ممكن نعمل منها كيتي، القطه كيتي. هنشوف دلوقتي طبعا. وزي ما اتفقنا بصوا، احنا ممكن لو حابين نعمل شكل الدبه
احنا هنعمل الودان دي باللون الاسود، ونعمل العينين هنا في المكان دوت، عين هنا وعين هنا، ونعمل طبعا النوز بتاعتها مجرد مثلث كده باللون الاسود، والبق بتاعها زي الضفدع بالظبط. يبقى عملنا شكل الدبة او الدج الكلب. دلوقتي نعمل كيتي. هنعمل ودان كيتي. طبعا الودان هعملها بالظبط زي ما عملت في الضفدع، هكمل الودان بنفس الطريقة، وهرجع لكم نعمل بق بطوطة ونعمل الفيونكة بتاعت كيتي او بطوطة مع بعض. وقبل ما اقفل معاكم، احنا ممكن كمان نعمل بلونين، نعمل باللون الاحمر وباللون الاسود علشان تبقى ميني ماوس، ونحط لها فيونكة وهتبقى ميني ماوس. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما انتم شايفين احنا عملنا خلاص الودان بتاع القطة كيتي بتاعتنا. لو هعمل بطوطة مش هعمل لها ودان بطوطة، بس انا بعمل لها العينين باللون الاسود باي ترترة او بالخيط عامة. وبنعمل بق بطوطة. طبعا هنشغل بق بطوطة لان بق بطوطة بيكون شكل بيضاوي كده طويل شوية، لكن ما بعملهاش ودان. لكن هنعمل فيونكة سواء لكيتي او لميني ماوس او لبطوطة بالشكل دوت كده. كيتي خلاص المفروض ان انا بركب لها العيون بتاعتها، بتكون عين هنا وعين هنا، وبنعمل البق بتاعها هنا، وطبعا بنعمل ايه الرموش بتاعتها. احنا هنعمل دلوقتي البق اهو. كيتي بيكون البق بتاعها اصفر، حاجة بسيطة كده خالص، ما فيهاش اي مشاكل بالشكل ده. ورموش كيتي طبعا بتكون احنا بنعمل 3 شرط، واحدة كده وكده وكده، وبنعمل العين او بنركب خرزاية او زرار صغنن عندنا هنا بالشكل دوت. طبعا لو الدايرة بتاعتي اكبر ممكن اركب فيها العيون اللي هي بتكون جاهزة دي اهي، وممكن نجيب العيون الاصغر ونستخدمها نلزقها بالمسدس الشمع، بتكون شكلها حلو بردك. وزي ما اتفقنا لو هنعمل بطوطة، بس قبل ما نعمل بطوطة نعمل الفيونكة بتاعت بطوطة وكيتي وميني ماوس بالشكل دوت اهو. هنقفل عقدة بالشكل دوت، وهرتفع 1 2 3، وهقفل بمنزلقة في اول غرزة انا عملتها او اول سلسلة انا شغلتها. هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3 داخل الدايرة بتاعتي من نفس المكان اللي انا واقفة فيه. هشتغل 2 عمود بلفة، 1 وتاني في نفس المكان عمود بلفة كمان 2 و3 سلاسل 1 2 3، وهروح للدايرة بتاعتي وهقفل بمنزلقة بالشكل ده. هرتفع تاني 3 سلاسل من نفس المكان اللي انا واقفة فيه 1 2 3، وهدخل تاني في نفس المكان اشتغلت 2 عمود بلفة 1 تاني اهو 2، ونعمل 3 سلسلة 1 2 3، وهقفل في نفس المكان بمنزلقة بالشكل دوت. هسيب طبعا مسافة من الخيط، خرج الخيط من الغرزة بتاعتي بالشكل ده، وبلف الخيط اللي انا بقيته على نص الفيونكة بتاعتي بحيث يكون ده شكلها النهائي بالشكل ده. وبنيجي هنا عند ودان كيتي وبنركبها بالشكل دوت، او طبعا لو البطوطة هتكون في النص هنا فوق راسها. نخليها دلوقتي هنا. طبعا بنشبكها لما بنخلص خالص، بنخيطها او بنلزقها بمسدس الشمع. في المرحلة دي احنا طبعا هنعمل بق بطوطة. لو هنعملها بطوطة ده خيط قطن احنا اتفقنا ان هو اصغر شوية، ممكن استخدم فيه ابرة رقم 1.5 او رقم 1 مليمتر. خلينا في رقم 1. بسم الله. هنعمل عقدة بالشكل دوت، وهشتغل سلاسل مجموعة من السلاسل 1 2 3. طبعا انا عايزة اشوف بق بطوطة قد ايه اللي انا عايزاه 4. في نفس المكان اللي انا واقفة فيه هشتغل سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وهسيب اول سلسلة انا عملتها عشان دي الارتفاع بتاعي، وهبدأ اشتغل غرز حشو. ادي 1
2 3. وفي نفس الغرزة اللي انا واقفة فيها هشتغل كمان مرة، وهروح للاتجاه التاني. واحد 2 3. وهعمل كمان غرزة في نفس الغرزة اللي انا كنت فيها علشان اكمل الشكل بتاعي. وبعد كده هقفل بمنزلقة بالشكل ده، هرتفع سلسلة وهمشي على كل الغرز الموجودة معايا بدون تزايد. ادي 1 2 3 لحد ما بوصل لاخر غرزة موجودة معايا، وبقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. هيبدأ الشكل معايا طبعا لان انا ما بعملش تزايد، هيبدأ يتقوس معايا ويديني شكل بق البطوطة. هرتفع تاني سطر كمان بدون تزايد على كل غرزة حشو غرزة حشو زيها. انا كل اللي انا عملته بس ان في الراوند الاولاني ان انا عملت السلاسل بتاعتي، اشتغلت في اول واحدة فيهم مرتين وفي الاخيرة مرتين، ورجعت مشيت على كل غرز بدون تزايد بنفس الطريقة اللي احنا عملنا بيها الشكل البيضاوي. انا شرحت معاكم الشكل البيضاوي قبل كده ونزلته على القناة. وبقفل بمنزلقة في اول غرزة احنا ارتفعنا بيها. بالشكل ده بيكون بق بطوطة اهو، بركبه بالشكل دوت اهو، بيديني شكل بيضاوي. بخيطه طبعا بخيط وابرة، وبنحط عينين بطوطة برموشها وبنحط لها الفيونكة، بتكون ده شكل بطوط بنفس الطريقة دي، او شكل كيتي زي ما اتفقنا بنفس بق كيتي اهو، بتكون الفيونكة بتاعتنا على الجنب، وبنحط العيون والرموش بردك بالطريقة دي زي ما اتفقنا. كمان لو عملنا الودان باللون الاسود والبق والعينين باللون الاسود هتدينا شكل الدبدوبة. فاحنا ممكن بنفس الكورة او بنفس الشكل نشكل اكتر من شكل تلبيسة القلم. ده كان الدرس بتاعنا النهاردة، اتمنى يا رب ان هو ينول اعجابكم واكون توفقت في شرحه معاكم. اتمنى يا دودي ان الحلقة تنول اعجابك النهاردة. لو